Very obvious. You're building history. تاريخ قاعد يتبنى. We have no competition in what we doing. ما عنا حتى حد ينافس فينا. Very obvious. أما ما زلنا في البدايات متاعنا, which makes us so special and so strong. And everyone تويكا قاعد يسكرولي باش يشوف اللي احنا قاعدين نعملوا في live، ثلاثة عباد هكا، واحد برك قاعد يعيط ب profil متاع نسر، okay. اما ال community متاعنا، حبينا ولا كرهنا، كلت برشا صدمات اما ما زالت صحيحة. ال system موجود، ال rules موجودين، كل شيء موجود في بلاصتو. Déjà قاعد تشوف ال nombre قاعد يطلع، okay، خاطر قاعد نمد في énergie، قاعد نمد في énergie، صوتي قاعد يعطيك في حاجه authentique. هذاك علاش قاعد مركز تو انت في ال live. لازمك تخمم مخك وتفهم فيش قاعد يصير. بالنسبه للعباد اللي مش فاهمه فيش قاعدين نحكيو في ال live، احنا community ما عنا حتى علاقه بال politics، ما عنا حتى علاقه بالسياسه. باش نكونوا واضحين، we don't care about politics، ما يهمناش. اما اللي يهمنا بالرسمي انه البلاصه اللي احنا عايشين فيها، est-ce que باش تولي بلاصه باهيه ولا لا؟ Est-ce que كي باش نكبر انا نلقى البلاصه نظيفه ولا لا؟ Right, very important. You need to understand, est-ce que البلاصه اللي عايش فيها انا safe، منظمه، ما فيهاش corruption، ما فيهاش فساد؟ برشا كومنتات خايبه. Do we care? No, we don't. ما يهمناش، trust me، ما يهمناش، خاطر نجم نسبك in a million way، اما مش تضيع لي وقتي، مش تضيع وقت ال community، مش تضيع برشا وقت برشا عباد. Donc هذاك علاش باش تقعد تسمع، باش تقعد تسمع بالرغم عليك وبالسيف عليك، خاطر تعرف روحك في قرار نفسك اللي انت انسان بين، donc تحب تحل مخك، okay. حتى كان نحكي وحدي، I don't care. اما كل نهار باش نحل live لين يوصل ساعات ال live 25، وكي يوصل 25 شيخ، رغم اللي nombre تافه و nombre قليل، اما حاب نقول لك انه العجله ما تبدا تدور كل ما تبدا رزينه رزينه على الاخر. Donc نقول لكم علاش تونس ماهيش باش تتصلح وكيفاش نجمو نصلحوها. باش نكونوا واضحين، ما عنا حتى ideology. We don't follow any ideology. That's very important. We don't believe in any leadership. Very important. We don't have a leader. مهم على الاخر. Est-ce que عندنا managers؟ اي، اما ال managers نتاعنا يتبعوا democracy و rules معينين وال system open source, of course، مربوط بال blockchain، donc العباد الكل تنجم تشوف. دخلنا في مرحله نتاع ركود ك community, that's true. ما عنا برشا ما حليناش live، but باش نكونوا غاديكا كل نهار، موجودين كل نهار، نعملوا في live كل نهار، وباش يجي نهار وباش تقولوا yo، ال logo هذا ريتو مرة في حياتي، وين ريتو ما نعرفش. It's written through the stars. C'est bon، حاجة مكتوبة في التاريخ، حاجة مكتوبة through the universe. Project كارتاج باش يولي حاجة، رغم اللي I'm not the one who founded Project كارتاج، مانيش أنا اللي فونديت Project كارتاج، باش نكونوا واضحين. It was founded by Raven. Raven is now drinking alcohol. ممكن باش يموت، but it was founded by Raven، وبعديك جاو عباد اخرين وحطوا برشا contributions، كيما حنبال، كيما زاك باش يمد فلوس من جيبو، كيما نيكس مضيع الباك نتاعو ماشي في برودويات، okay، ولا كيفي انا اللي نبرح في ال live تويكا. Community صغيره صحيح، خمسة عباد يتبعوا فينا، منهم رول بريطانيا، okay. Donc نحب نقدم تحيه كبيره لرول بريطانيا. Very important، حاجه مهمه انك تقدر العباد اللي قاعده تتفرج فيك وتتبع فيك. ان كيف كيف، I love you so much خاطرك موجود. I don't know you, but I love you. We all love you. هذاك أول principe عندنا في ال community. We love you. We love each other. نحترموا العباد الكل، نحترموا أي فكرة، أي ايديولوجي، واهم حاجه ان احنا community décentralisée، donc ما عندناش leader، حاجه مهمه برشا. باش يكون فما live كل ليله just to break the algorithm، باش نكسروا ال algorithm، خاطر that's our profession. الدوام ينقب رخام. We don't care about anything else. ما يهمناش، ما يهمناش، tout simplement. نحترموا العباد الكل، الناس الكل، mais. اليوم باش نحكي على حاجة للخمسة عباد اللي قاعدة تتفرج. باش نحكي لكم على حاجة مهمة ومهمة برشا، كيفاش نجموا نصلحوا البلاد من منظوري انا البسيط، المنظوري التافه ممكن، okay، اما it was proven، تم اثبات انه نظرتي تنجم تخدم وصحيحه، okay. خلقنا community فيها 33 عبد. Okay، باش نجاوب واحد في الكومنتات، حاجة مهمة برشا. يوهان ليبرت قال لنا انه اذا كان ما فماش قائد، فما امكانية باش يتكسر فيسع الكوميتا، معناها الكوميتا تكسر فيسع. يوهان، let me tell you something، باش نقول لك حاجه، باش نعطيك منين inspiré الحكاية نتاع الكوميتا وال community، okay. رغم اللي راهو شوف، مانيش متغشش ولا مانيش منرفز على ال commentaire بتاعك، بالعكس، معناها ما نشوفوش attaque ولا حاجه، خاطر ماهوش attaque، okay. Donc بالعكس، معناتها مرحب بيك ونحبوا بالعكس الافكار نتاعك، واي فكرة في الدنيا ذي نحبوها. اما باش نكونوا واضحين، مانيش انا اللي بديت ال community. Donc اوزر كيفاش انا قاعد نحكي بكل حماسيه، ومانيش انا اللي بديت ال community. هذا اول حاجه. ثاني حاجه، ومش نجاوب فيك انت برك، نجاوب لاي انسان ماهوش فاهم اللامركزيه ولا décentralisation، okay. تخيل عندك serveur يخدم في 100 PC، مشيت لل serveur هذاك وكسرته، okay. كي كسرت ال serveur هذاك، ال 100 PC ما عادش باش يخدموا. اما كان نحط فما serveur local في كل PC، كان كسر PC برك، 99 PC الاخرين باش يقعد يخدم. Donc هذاك علاش décentralisation حاجة قويه، ولا مركزية انه ما فماش leader حاجة قويه. باهي، est-ce que فما leader absence اخر؟ خاطر ال leader شو يعمل؟ هو اللي ياخذ القرارات، هو يعطي ordre للعباد، هو اللي عنده ايديولوجيه، صح ولا؟ اما ال leader عندنا مش كيما ال leaders الاخرين. ال leader عندنا حاجة اسمها lead manager. فما projet كل شهر يتحط، يحطوا ال manager وال lead manager board، plutôt ال lead manager وال manager board، يحطوا project يصدقوا عليه ال members الكل، and then we start executing. وتوا عندنا قريب شهرين من الشاد الحساب، ما عندنا مده وما عندناش leader، وال community ما تفككش، بالعكس قاعدين نتطوروا على الاخر. اما كان لازمنا حكاية ال lead manager، خاطر ما غير lead manager ما نجمنا نعملوا شيء، كيما managers board ما نجمنا نعملوا شيء. وراهو ك lead manager، انا هو ال lead manager، ما عنديش قيمة قدام ال managers خاطرني equal لهم، وما عنديش قيمة قدام ال members خاطرني equal لهم. الكلنا equal. ال managers juste يطبقوا في الحاجات اللي اختاروها ال members الكل. هذيك كيفاش قاعدين نعملوا، لا اكثر لا اقل. اما leader باش يجي نهار ويطغى. هذاك علاش ال leadership خايبة في زماننا تويكا، خاطر كلنا نحبوا pouvoir، وشكون ما يتعمش بال pouvoir؟ اما مش كان ما عندناش leader هكا هو، ما عندناش ايديولوجي زاده، ما عندناش فكرة نمشيو بها، okay، ما عندناش فكرة نمشيو بها. هذه حاجة مهمه. علاش؟ خاطر في تونس عندك اليهودي، عندك المسيحي، عندك الملحد، عندك المسلم. صحيح هما اقليات mais موجودين، we can't deny that. عندنا الافكار الكل. اما في ال community نتاعنا، est-ce que عندك الحق تفرض الايديولوجي نتاعي؟ لا، الايديولوجي نتاعك، no، الجمله. Est-ce que عندك الحق تعطي اراء نتاعك؟ بالطبيعه. Est-ce que عندك قانون في ال community نتاعنا، rules يحميوك ويخليو النظام يمشي في ال community وال system يخدم automatiquement؟ ايه، عنا. شكون حطوا القانون هذاك؟ ال members الكل. شكون صادق عليه؟ ال members الكل. خاطر عندنا ال technology nécessaire باش نجمو نخليو ال vote حاجة سهله. Respect ليك انت زاد يوهان ليبرت، وباش نبعث لك privé بعدك باش زاد نحكي لك اكثر على ال community نتاعنا اللي ماهيش political party وما عندهاش حتى ايديولوجيه. الهدف الوحيد نتاعها is to fix our land. Our people, that's all we want. وتو نبعث لك وباش نبعث لك drive فيه كل شيء، على خاطر juste مش كان ما عندناش leader برك، مش كان زاد décentralisé، مش كان زاد ما عندناش ايديولوجي، اما عندنا حاجه اسمها ال open source. Donc اي حاجه نعملوها، اي فرنك ندخلوه، العباد الكل تنجم تشوف منين وكيفاش وعلاش. الشفافيه مطلقه، that's what we do. شفافيه مطلقه، that's what we do. Donc باش نبعث لك يوهان privé وباش نحكيو اكثر وباش تفهم، وكان عندك اي اقتراح امان ابعث لي. And yeah, that's all about the community. بالطبيعة باش تكبر ال community بشوية بشوية، خاطر ما عندناش concurrence، ما فما حتى حد ينجم يعمل حاجة كيما هكايا، خاطر كنا لاهين في انا نخمم بالصحيح وانت تخمم بالغلط، انا صحيح وانت غلط. ها لا، الفكره متاعي هي الصحيحه. الشباب متاعنا هذاك فاش لاهي، هذاك فاش لاهي. هما كلهم يحبوا يصلحوا البلاد، راه كلهم يحبوا يصلحوا تونس راه، اما مازلنا مؤخرين خاطر لاهين في حاجات تافهه، انا صحيح وانت غلط. اما هدف متاع كل تونسي لازم يكون انه اول حاجه يصلح من روحه، ثاني حاجه يصلح من البلاد، ثالث حاجه يصلح من الشعب متاعه. ثلاثة حاجات. Donc الهدف متاع ال community انه نصلحوا بلادنا، نصلحوا تونس كشباب، خاطر نجموا ونعرفوا انه كان العالم الكل في تونس والشعب الكل في تونس والشباب الكل في تونس يقول okay، انا نحب تونس ونحب نصلح تونس، الكل باش تصلح تونس، تونس باش تتصلح. That's what gonna happen. خاطر كان برشا عباد يتفقوا انهم يحبوا يعملوا حاجه، هدف، يبدا عندهم هدف مشترك، done, c'est bon، تونس تصلح، البلاد تتصلح، شركات تطلع، whatever, right? ديهيا was exactly equal to Axel. معناها كيما المرأة كيما الرجل، we are equal. We don't care about who's better. We don't care who can do things better. We don't care about who, how and when. We only care about results. حاجتنا كان بال les résultats، بالنوام، statistiques، علم، science, how to do things. Donc فما حاجة مشتركة ما بين توانسة كلها اللي هما توانسة. Okay، ما دام هما كلهم توانسة، شنو هي حاجتنا اخر؟ هدف واحد. هدف واحد، نصلحوا تونس، done. ما يهمنيش فيك مسيحي ماكش مسيحي، féministe ماكش féministe، ما يهمنيش كونك انت عندك هدف برك. نحب كي نخرج انا للشارع ما نشوفش الزبله، 1. 2، نحب كي نخرج للشارع نكون safe. Third، نحب كي نخرج بنتي في الشارع حد ما يتحرش بها. Fourth، نحب كي نحل مشروع يتحل فيسع. Fifth، نحب كي نخرج في الصيف نلقى ما نعمل، مش نبدا بارك. نحب فعاليات في بلادي، نحب العباد الكل يعرفوا فاش قاعدين نعملوا. Carthaginian woman, I'm so proud you're watching me as a woman. You're a woman, I'm so proud. ولازم كما قالت كبسة وعباد عندها courage و volonté، فما روح، لازم فما روح، ما غير روح راك ميت، done. ما غير روح راك ميت، done. وقالت لي لازم برشا عباد يوصل لها الكلام هذا، ولازم الشيء يوصل partout، radio، télé، réseau، et cetera. وهذاك شنيا باش نعملوا. صحيح احنا تويكا شويه، صحيح احنا تو شويه، okay، 33 membres شويه تفشى، right? 33 membres في ال community، شكون احنا؟ اما كل نهار نهبطو post، كل نهار نعملو rules جديدة، كل نهار نعملو new system، كل نهار نحاول نلقاو حلول، كل نهار نخمو شنو الفيديو باش نعملوه في اليوتيوب، ونعملو فيديو ونعملو سكريبت ونعملو كل قاعدين نتحركوا صيح بشوية، من العجلة باش تدور sooner or later، خاطر الدوام ينقب الرخام. That's a fact. الحركة تجيب البركة، الحركة تجيب البركة. Do you understand? كما قالت Carthaginian woman, and I'm so proud علي فما woman Carthaginian وعندها ال grace انها تكون a real proud woman. She's a woman. A woman is a spirit, woman is life. قالت يعيشك وهذه الحقيقة، quote quote of course. قالت هذه الحقيقة، خاطر ذا التسجيل باش يكون موجود في اليوتيوب. قالت هذه الحقيقة، راهو الحاجة لازمها بالرسمي حركة، مش كان كلام بركة. سمعتوها اش قالت ماما؟ سمعتوش قالت ولا؟ مش juste تونس خايبة، تونس ماسطة، نحب نخرج من تونس، فديت من تونس، كرهت تونس، تونس فاسدة. إيه، قاعد تتكلم، وين البركة؟ خاطر ما فماش حركة، ما فماش تصليح، خاطر ما فماش حركة. Easy، قتلكم ديهيا، ديهيا spirit، Carthaginian woman. قتلكم انت تتكلم برك، الحركة ويني؟ بلوط، ما فماش. Donc لازم partout. اي، شكون باش يوصلها الحكايه للعباد؟ The voices like me, the voices كيما حنبعل، the voices كيما ريفن، the voices كيما غيث، the voices كيما نيكس، the voices كيما زاك اللي يمد في فلوس من جيبه، the voices بكل واحد في ال community ساهم حتى ب vote برك، خاطر your voice matters to us. That's very important. We love democracy. We're just like a tribe, okay? مجموعة احنا، we're not leadership. Carthaginian woman قالت: انا هاني نحكي على الامازيغيه في تونس، وان شاء الله يجي نهار توصل برشا حاجات ونتحرك بشويه. Carthaginian woman، نحب نقول لك اللي تعمل فيه هذاك اسمه the Tunisian spirit، الروح التونسيه اللي فيك. تونس راهي كلمه، فهمت؟ اما certain moment كان اسمها قرطاج، في وقت من الاوقات كان اسمها افريقيا، في وقت من الاوقات كان عندها برشا اسامي، ما يهمنيش شنو اسمها البلاصه اللي احنا عايشين فيها، اما كنا نحكيو نفس اللغه، كنا نخمو نفس التخمام، كنا عندنا نفس العادات، كنا نمشيو في نفس التراب، كنا في نفس ال borders. اما ما يهمناش شنو اسمها ولا شنو العلم نتاعها، ما نعرفوا اللي احنا موجودين في بلاصه معينه، خاطر العلم عملته تركيا في الاخر. والاسم ترى منين جايبينه؟ I don't know، ما نعرفش التاريخ انا. اما do I care about the flag? Do I care about the name? No, I don't. The only thing I care about is I am living in borders. فما بلاصة، فما land أنا عايش فيها، لازم نصلحها، done. ما حاشيش نخرج لبرا ونقول تونس خايبة. ايه، اما عندنا حاجه تويكا مزيانه على الاخر اللي هي ال technology، خاطر شوف، كان عندك technology تنجم تكون حتى في جرينلاند، تنجم تكون في روسيا، تنجم تكون في امريكا، تنجم تكون حتى في انتاركتيكا، and you still contribute to your country، ومازلت قاعد تفعل لبلادك. علاش؟ خاطر عندك the voice, the technology, science. Carthaginian woman مرة أخرى قالت: تونس حضارات، تونس mixte، تونس هي الدنيا الكل وعالم. True، على خاطر تونس موجودة في القلب، موجودة في أكثر بلاصة حية في العالم الكل على مر التاريخ، which is البحر الأبيض المتوسط، ال Méditerranée. Donc مش خاطر تقول في كلام خاطر تحب تونس ولا تحب البلاصة اللي عايشة فيها، ليه؟ أما هذا fact. تعدى علينا برشا، رينا برشا as a land, as a people, as a cold hard blooded people، شفنا برشا حاجات. Carthaginian woman قالت: اما انا اصليه تونسيه امازيغيه. تنجم تكون يهودي، تنجم تكون مسيحي، تنجم تكون امازيغي تونسي اصلي، تنجم تكون sub-Saharan، تنجم تكون ابيض Aryan، doesn't matter, it doesn't fucking matter. ما يهمش، ما يهمش العباد تسمع فيها، ما يهمش. تسكن في بلاصة اسمها تونس، موجودة في ال Nord Africa، تتكلم نفس اللغة مع العباد الآخرين، عندك هدف واحد، تصلح تونس. Est-ce que تنجم ولا اي؟ Est-ce que لازم وقت قصير؟ اي. Est-ce que تستحق مصورة كيما كادوريم وشوية انستغرامات باش تعمل buzz وينتخبوك؟ لا، nah, you don't need that, you don't need that. ما تستحقش هذاك، تستحق روح organique، ماكش بلاستيك. ما تكونش كيما كادوريم. Trust me, he made himself a joke, he made himself a joke. Do you think انه العباد باش تنتخبك خاطرك عملت كيما خليل تونس ومشيت جبت شوية انستغرامات وحطيتهم في فيلم وثائقي؟ اي انسان تونسي نجم يعمله كان جا عنده skills ويوتيوب وكان عنده PC، and you're waiting for people to elect you as a president. What a joke. You're such a joke, you're such a joke. الكلام هذا باش يوصل لك and you will know that because we have clippers and you don't. باش يجي نهار يوصل الكلام هذايا من عندي، باش تعرف روحك قداكش joke, and I'm making enemies. for the community، خاطر without enemies ما تنجمش توصل، and you know that very well، كادوريم. And to all the people in Tunisia who doesn't love Tunisia، وما يحبوش تونس وما يحترموش القانون، وفي بالهم هما they can do anything، وعندهم الفساد وعندهم التخربيق وعندهم الخبث، you are going to vanish، خاطر احنا we are the light bringers. احنا نجيبوا في الضوء مش انتوما. انتوما juste تحبوا pouvoir هكا وتحبوا الايديولوجي نتاعكم تمشي، اما احنا لا، ما عندناش ايديولوجي. انتوما عندكم leader يا الاحزاب، اما احنا لا، ما عندناش leader. No, we don't. No, we don't. ما عندناش. See the difference? See the difference? اللي صنع ال community ماهوش موجود تو، اما puisque ال community décentralisée وما عندهاش leader، فما شكون يحكي قاعد. ريت قوة ال décentralisation؟ خاطر كي يتيح شكون، فما 50 واحد يهزوا في ال community، 30 واحد، 1000 واحد، كلهم فما خمسة منهم، 10 منهم باش يكملوا يهزوا ال community. That's the power of decentralization، خاطر فما فكرة برك توحدنا الكل، صلح تونس، easy. Est-ce que نجموا نعملوها في وقت وجيز وفي وقت قصير؟ اي، of course we can, of course we can. تو نحكيو فيه في ال future. Est-ce que نكرهوا government, the system? No, we don't. We love the government, we love the police، خاطر they're protecting us. We love the military، خاطر they're protecting us، يحميو فينا. الدولة قاعد تعمل اللي في واجبها، خدمتها، مانيش ندخل في خدمة حتى حد، خاطر I am not a political party راهو. We are not a political party. We don't do politics. We do something way powerful than politics. نعملوا في حاجات خير برشا من politics. That's what we do، خاطر politics راهي لعبة قذرة، okay، ولهذا يحب على ال pouvoir. احنا ما نحبوش pouvoir. احنا الولاء متاعنا الوحيد لتونس، حتى كان جيت في فرنسا، في نعرفش. والحاجه الباهيه ما نسبوا حتى politician. عمرنا ما سبينا politician، عمرنا ما سبينا سياسي، عمرنا ما سبينا توجه، وعمرنا ما سبينا ايديولوجي. معناها ما عندنا حتى مشكله مع حتى انسان. ريت كيفاش؟ ريت كيفاش؟ That's the power of our community راه. We don't have enemies, we don't have enemies. Bon، كان كادوريم خاطر stupid يحب يعديها على الشعب. اما هذه باش نعمل ثوره ولا باش نعمل كذا ولا نا، فما حاجات ما خير، فما حاجات ما خير. مش لازم نخرج ونكسر ونعمل والترشنية وليه ليه. احترم القانون، احترم الدولة، احترم البوليس، احترم ال militaire، احترم الطبيب، احترم اللي تخدم عنده، okay، وصلح بلادك. اول حاجة obvious، ما تطيش في الشارع الزبلة متاعك يا خامج. ثاني حاجة، كي تمشي تشد الصف ما تبداش تعيط، شد الصف يا حيوان. Carthaginian woman said الشعب هو اللي لازم يتحرك، انتم صلحوا رواحكم قبل كعباد في ال mentalité، تنظموا ومن بعد طبق. صحيح. قلت لكم مرة أخرى، Carthaginian woman، a fact, a true fact، اللي لازمك تصلح من مخك قبل ما تصلح من غيرك. كيفاش انا نجم نطلع طبيب قبل ما انا اصلا نجمش نداوي روحي؟ لازم نعرف كيفاش نداوي روحي نجم نداوي غيري راهو. That's obvious, that's obvious. لازمني نصلح من روحي قبل ما نصلح من غيري. كي ما نصلحش من روحي as an individual، مانيش باش نتصلح، مانيش باش نتصلح كي ما نصلحش من روحي. Donc ما عادش طيش في الزبلة، ما عادش طيش الزبلة في الشارع. حب بلادك، حب شعبك، احترم القانون، احترم الدولة، ويزي البلاد متاعك، وما اخطاك من ال politics، اخطاك من السياسة. That's very stupid. اخطاك من السياسة، sérieusement، بالرسمي، ونعاود نقولها، اخطاك من السياسة. ركز على روحك، ركز على روحك. انت شنو تحب تصلح في تونس؟ And done, and done. صلح من روحك، صلح من روحك تصلح تونس. Donc we don't have a leader، ما عندناش leader، décentralisée، ما عندنا managers، ما عندناش ideology. We don't need one, and we respect all ideologies, okay. نحترموا ال ideologies الكل، نحترموا العباد الكل. ونحترموا اي توجه، ما يهمناش فيهم، خاطر اصلا احنا ما عندناش توجه. الفكره الوحيده متاعنا صلح تونس، fix Tunisia, that's all we want, and time is running. الوقت قاعد يتحرك، ما نجمش توخر بالتوالي. Time is running. ما عادش عندك وقت كتصلح في، ما عادش عندك وقت، لازمك تتحرك. السلام عليكم. السلام عليكم بلال، how you doing, man? لاباس. الحمد لله، شنو احوالك؟ لا، الحمد لله. سامحني، انا ما عنديش l'anglais قوي كيفك انت، لهذا فما كلمات peut-être باش نقولها لك بالفرنسي. احكي كيما تحب. يرحم والديك. ريت ما هو قلت حاجة très intéressante، قلت لازم تحترم كل ايديولوجي، وانا sur principe, enfin, en tant qu'individu لازمك تحترم كيفاش واحد اخر يخمم كل شيء، وما تقدش تكون contre lui, sauf في ال débat وقت ما تفهموا علاه هو غلط وعلاه انت عندك الحق et cetera. اما فما des idéologies، ريت ما par exemple le communisme, le socialisme، ويسرقوا العبد. في بالك ريت ما هو l'impôt وقت ما يكون trop élevé يقد يقتل l'entrepreneuriat. واحد يحب يخدم ما يقدش يخدم خاطر y a beaucoup d'administratif, beaucoup d'impôts. وهذه انا je pense ça limite l'individu، وحتى حرام خاطر c'est du vol, tu vois, parce qu'on n'est pas d'accord tout le temps pour donner l'impôt. You heard the man, everyone. سمعتوا شنو قال؟ Okay، ما تكونش انت الصفاء وما تقولش اه tiens، انا ماني سارق ونحب الخبزه متاعي نقسمها مع العباد الكل. احنا 10 في البيت وانا عندي خبزه، باش نقسم الخبزه متاعي على 10 ونمد لكم العباد الكل. It's all fairy tale, it's all fairy tale، حاجه فارغه. ومن بعد تجي تسرقهم فك الخبز اللي مديته لهم، ومن بعد تجي تسرق في الخبزه اللي مديته لهم. فاش قاعد تعمل؟ قاعد تقول في حاجه ماكش تطبق فيها. Why you lying on people? علاش قاعد تكذب على العباد؟ ميرسي بلال. ريت ما هو انا اللي انا l'individu، العبد يقد enfin لازم ديما يكون اقوى ويحكم في حياته اكثر من ال gouvernement، خاطر ريت ما هو كل عبد عنده l'aspiration نتاعو. Peut-être انا نحب كرهبه هكا وانت تحب كرهبه هكا، وكان l'État يحكم لك في حياتك, par exemple en nationalisant une partie de ton travail avec l'impôt, etc. يسرق لك un peu de ton pouvoir d'achat, de ta capacité de مخك اللي في مخك اللي تحب تديره. هو يقول لك لا، أنا خليني انا. Il t'infantilise en fait، كيما يكون باباك, comme si l'État c'était ton père et qui décidait à ta place. اعطاكم درس كبير لنا بلال، باش نبسط لكم شنو قال. انت جبت صغار، الصغير هذاك عندك حلين: يا تقمعه وتقول له شنو يعمل ويكره حياته. Bon، ينجم ينجح، mais مغلب الوقت باش يكره حياته، خاطر مش قاعد يطبق في حاجة هو يحب يعملها، لا، فما يطبق في حاجة غيره يحب يعملها. والا عندك ال choice الاخر، انه تعطيه les bases في حياته، تعلمه يقرا، تعلمه كيفاش يحل des problèmes، تعلمه كيفاش يحكي، ومن بعد هو اللي يحب عليه تو يعمله. المفيد تعطيه les bases، تعطيه ال moralité اهم حاجه، ومن بعد هو كيفاش يحب يطلع، يحب يطلع طبيب، يحب يطلع مهندس، يحب يطلع كوارجي، يحب يطلع artiste، اللي يحب هو، اللي يحب هو. Donc هو يتحكم في حياته، mais انا نعطيه les bases، نعطيه les bases، نعطيه l'éducation مزيانه، نعطيه الصحه مزيانه كيما الدوله بالضبط. نعطيك انا الصحه مزيانه، نعطيك سبيطارات مزيانين، نعطيك infrastructure باهيه، نعطيك تعليم باهي، اما انت تختار كيفاش تحب تعيش, tout simplement. انت حر. علاش نقمع فيك؟ علاش نقول لك كيفاش تعيش؟ مالا كيفاش حر؟ You're just a slave to me وقتها، just عبيد بالنسبه لي. هذا اللي قالوا بلال. تفضل بلال، thank you so much again. يرحم والديك. ريت ما هو اش قلت عند le médecin. ريت ما هو احنا ديما نحكوا على la démocratie et cetera. La forme de démocratie la plus directe، معناها وقت ما المواطن يحكي يحكم directement في حياته، هي quand on y pense quand même le capitalisme، خاطر كان تحب انت تشري من الماركه هذه وما تحبش تشري من الماركه الاخرى، الماركه اللي فيها حد ما يشري, elle disparaît خاطر ما عندهاش الفلوس. Donc كان احنا on veut des hôpitaux. qui correspondent aux Tunisiens، معناها التوانسة يحبوا les hôpitaux، il faut que ces hôpitaux ils soient privatisés. هيك المواطن التونسي يقول انا je préfère ça، j'aime pas trop ça، et du coup les hôpitaux، la plupart des hôpitaux، ils vont correspondre à ce que veut la majorité. Il y aura du choix pour tout le monde et même pour les prix. خاطر ما هو ديما نقولوا les hôpitaux privés ils sont plus chers. لا، c'est pas vrai. Les hôpitaux privés فما plusieurs. Du coup عندهم la concurrence. كان واحد يدير un peu moins cher، ben les autres ils doivent suivre، sinon ils disparaissent. اللي قالوا بلال so true، وباش نقول لكم علاش. حل مخك معايا اللي قاعد تتفرج، امان حل مخك معايا لحظة برك، لحظة برك. في ال communisme ولا الاشتراكية تشد الصف باش تاخذ الخبز متاعك، اما في ال capitalisme الحر الخبز هو اللي تصفف قدامك وانت تختار. كما في ال magasin بالضبط، تمشي باش تقضي خبز تلقى خبز نوعية، نوعية اخرى، الكلهم يتسابقوا، امان اشريني انا، امان اشريني انا، كلهم قدامك، هما your slaves، مش انت عبيد للماده. لا، العكس، عندك برشا انواع متاع خبز قدامك وانت تختار. هما مترصفين قدامك، هما يستنوا فيك باش تشريهم، مش انت تستنى في الخبز. Merci بلال encore. ريت ما هو قلت حاجة، je te jure، super intelligente، ما شاء الله، et c'est intéressant en fait. احنا نحسبوه ديما الناس اللي يحبوا ال capitaliste هما الناس matérialistes ويهمهم كان في l'objet والحوايج qui sont autour d'eux، mais en fait au contraire، c'est dans un régime communiste qu'on est le plus lié au matériel. خاطر ريت ما هو في عالم capitaliste ما تخممش كيفاش باش تلقى الماكله، ما تخممش كيفاش تعمل هيك، ماهيش مشاكل كبار في حياتك. ما الاكبر مشكلة في حياتك هي دير اللي تحب، تفرح عائلتك، كل شيء. Donc naturellement، خاطر المشاكل هذوما de la vie tous les jours moins importants، et ben انت tu te concentres plus في spirituel، تقد تمشي تصلي وتقد تعمل هكا حاجه، تبني حاجة في حياتك تكون مفتخر بها. Exactement بلال، exactement بلال. عربي ولا ماكش عربي، مسيحي ولا ماكش مسيحي، ولا انت خارج من البرجين من l'Europe، جدودك من l'Europe وانت عايش في تونس، doesn't even matter، ما يهمش. انت juste تونسي، okay، انت juste تونسي. اما التونسي عايش في ال Méditerranée اللي هو اكبر بلاصة نتاع تجاره. كي نقولوا تجارة شنو نقولوا بلال؟ كي نقولوا تجاره؟ نقولوا Carthage اكبر بلاد فيها تجارة و la plus vieille état de commerçants. في بالك les éléphants تاع Carthage، فما des scientifiques ils pensent que ils viennent d'Inde. Honnêtement، on avait des tissus commerciaux jusqu'à l'Inde. نقولوا Carthage a la même découvert l'Amérique. عندنا des كيما ارون هذاك اللي مشى حتى l'Afrique de l'Ouest وفي l'Angleterre وكل شيء. معناها quand العبد مواطني حر يقد يعمل de grandes choses للبلاد. بالضبط بلال، بالضبط بلال. امان اسمعوا اسمعوا اسمعوا، راهو عنا مخاخ، عنا عباد تفهم. Donc نقولوا تجارة نقولوا قرطاج ونقولوا حاجة أخرى زادة، capitalisme. انا ك capitaliste، انا capitaliste، okay، راهو اما مش قاعد نبوزي في الايديولوجي نتاعي، mais قاعد نبوزي في اكثر حاجة تنجم تصلح البلاد. إذا كان جات ال communisme تنجم تصلح البلاد ولا تنجم تصلح العالم، راني كنت communiste، I don't care. اما لا، انا logically قاعد نشوف ال capitalisme هي اكثر حاجة قاعدة تخدم since the beginning، since the beginning ملي احنا بدينا. Donc قرطاج اغزر قداش عندها واغزر وين وصلت بال discoveries نتاعها، اغزر وين وصلت وشنو كانت قايمة على التجاره. Donc كي نقولوا تجارة égal capitalisme. راهي capitalisme مش كلمة خايبه، راه mais هو système قوي، système يخلي لك العباد الكل فرحانه. Easy easy. في بالك بال capitalisme تنجم تصنع حاجة اسمها universal basic income ولا لا؟ Universal basic income هي شهرية تجي لاي مواطن ماهوش قاعد يخدم ولا يلوج على خدمه. اما بالاشتراكيه ما تنجمش تعمل الشيء هذا. تفضل بلال، سامحني. اللي قلته هو حاجه ils le font dans plusieurs pays. ريت ما هو بلاد, je prends l'exemple de l'Algérie خاطر خواتنا ما حتى احنا on peut le prendre avec تونس عندنا الغاز والبترول et cetera. Au lieu de juste le nationaliser وتبيعه وتخلق لك مشاكل diplomatiques et cetera خاطر فما des entreprises françaises كل شيء اش تعمل الفلوس les rentes financières اللي تربحها من الغاز ومن البترول ديروا في fonds كيما النرويج تعمل des investissements en bourse, dans les obligations et cetera. ما تربح فلوس منها من la rente financière اللي هذه والفلوس هذه تقدر تعمل allègement fiscal معناها تخلق بلاد وعندكم un peu d'aide sociale sans ما تسرق وما تهز les impôts للمواطن خاطر كل شيء financé بال fonds souverain. بالضبط بالضبط بلال شو سهلة الحكاية دخل فلوس اعطي شوية للدولة باش تنجم تعطيك بلاصة تعمل فيها فلوس أكثر. Easy, easy سهلة الحكاية. أنا مثلا أنا okay نعطيكم exemple سهل خفيف easy على الآخر. Okay مشيت أنا نعيش في قرية القرية هذيك فيها قائد ولا leader ولا whatever. Okay انا في القريه هذيك باش نجي نبيع الخضره نتاعي. Okay انا كي قاعد في بلاصتو في البلاصه في القريه نتاعو ما باش نجي ننصب وباش نهبط الخمج نتاعي نتاع الخضره وباش باش نستعمل لك البلايص اللي موجوده في القريه نتاعو. Donc انا شنو نعمل من المداخيل نتاعي نمدلو جزء صغير اللي هو حاجه اسمها ال taxe. كي نمدو ال taxe هو يمشي يصلح وينظف الخمجه اللي انت عندك ويزيد يزيدك infrastructure ازين وبلايص خير ويجيب لك عباد اكثر باش تنجم تبيع اكثر وهكاك تدخلوا في cycle ما يوفيش من الاصلاح والتنميه. التنميه ركزوا على كلمه التنميه. بلال على فكره باش ندخلك معنا في ال community خاطر بالرسمي we need you, we need you. نستحقوا عباد كيفك و juste وجودك في ال community يكفي كاو that's all we want. تاك موجود معنا وهذاك شنو نحبوا. Sinon شاهين روف مرحبا بك تفضل كان عندك كلمه. Okay هبطت. Donc هذا اللي حبيت نقوله. بلال تفضل كان تحب تقول حاجه. ريت بركه باش نجاوبك انا ما نعيش في فرنسا وكل شيء اما ما عنديش قطره نتاع دم فرنساوي ولا حاجه اخرى. انا من جنوب تونس 100% تونسي وفما برشا منهم سبحان الله ذكيين بزاف وريت ما هو حنا التوانسه encore quand on compare avec les autres pays, on reste quand même, moi, il y a débat avec le Maroc, بلاد très capitaliste. Et le résultat, c'est que ريت ما le PIB par habitant, الفلوس اللي يربحوا مواطني toutes les richesses qu'il crée, تونس c'est le premier في tout le Maghreb. Alors que l'Algérie عندهم الغاز والمغرب عندهم الفوسفات احنا ما عندناش عندنا كان اللي قد ربي يعطينا اكثر هي المخ سبحان الله. ريت ما واحد وقت ما يكون حر ويخمم كما يحب c'est la plus grande richesse pour un pays ماهوش الغاز. قال لكم بلال عطاكم ال réponse. بلال من الاخر جا بلال عطاكم réponse واضحه قال لكم فما حاجه تغلب les richesses اللي هو المخ. واضحه الحكايه راه يا معلم. عندنا أنس bro نبدا نحكي لك نبداو من أنس جابر حتى شي اللي عمل startup نتاع InstaDeep ونرجع لك حتى القرطاج ونرجع لك لاي حاجه عملوها التوانسه. يا خويا الله غالب عندنا التوانسه عندنا مخاخ احنا عندنا مخاخ بديناها من قرطاج وهنا مازلنا مطولين ومكملين. عندنا مخاخ والمخ هو اللي يبني. راه المخ هو اللي يبني. بلال باش نقول لك حاجه تعرف الحاجه الباهيه اللي احنا عايشين فيه تويك اللي احنا في عصر التكنولوجيا. Okay donc ك community puisque احنا ما عندناش ايديولوجي وما عندناش leadership معناتها c'est purement décentralisé خاطر التكنولوجيا خلتنا نوصلوا لل décentralisation. راه خاطر ال décentralisation نشوفوها في الويب 3 ونشوفوها في ال DeFi ونشوفوها in all these technologies, right? اللي هي decentralized finance. Donc عندنا حاجه اسمها décentralisation و no idéologie وكي حطينا ال système مع بعضه ينجم يخدم. Donc كي انت في فرنسا ولا في سويسرا ولا في بريطانيا ولا في اي بلاد ولا حتى في المريخ تنجم كيما نقولوا تعطي لتونس من قلبك. ومش هذا برك كانت انسان من برا تنجم تحس روحك تونسي again وبحذا ماليك وبحذا احبابك وبحذا your true family, your true blood. ايه ريتمو انا في l'identité tunisienne وكل شيء اللي انا التاريخ راهو برشا génétique تهز توانسه تحطهم في اني بقعه في العالم ما وين تحب. تو يديروا لك كيما التوانسه يعرفوا يديروا، تو يعملوا لك التجاره، تو يعملوا لك، c'est naturel، كيما les Libanais، ريت les Libanais في البرازيل ils commercent، ils font exactement comme Liban. La diaspora هي المواطنين توانسه وي réfléchissent كي التوانسه، ريت ما Exactement. خاطر مكتوبه quasiment، سبحان الله، في ال gène نتاعنا، في l'ADN نتاعنا. Exactement، حاجه في دمنا، راهي حاجه في دمنا، راهي اقوى طب نصدروا فيهم احنا في ال Nord Afrique راه. عاد كيفاش تقول لي انا راني مواطني عربي parmi d'autres et cetera، وحنا كنا كيف كيف من المغرب حتى الباكستان؟ C'est faux. احنا C'est faux. في جدودنا، في دمنا، احتلنا اسبانيا، البرتغال، جنوب ايطاليا، حتى morceau نتاع la Grèce. بالك التوانسه احنا قبل كنا نحكموا في la mer du Nord بين les Pays-Bas و l'Angleterre، معناها تحب تتعدى لازمك تخلص لتونس. فاهمين الحكايه اللي قاعدين تسمعوا ولا؟ فاهمين l'impact ولا؟ ما تحشموش. فاهمين المخ ولا؟ راه تاريخ تونس عندها 3000 ans، il est plus vieux que la France، il est plus vieux que l'Allemagne. تونس عطت امبراطور الروم، وفرنسا عمرها ما عطت امبراطور الروم، انجلترا عمرها ما عطت امبراطور الروم. معناها هذه باش تحشم من روحك اللي انت عندك دم تونسي، دم قرطاجي. ليه ها؟ ما تقولش نكره بلادي، no، don't do that، حاجه غلطه. ما تقولش نكره، شو كي يقول نكره بلادي معناتها نكره شعبي. انت شعبك من احسن الشعوب في العالم الكل، it's not a joke. الله غالب، الله غالب، جاتنا période خايبه، جاتنا période خايبه، باش نقعدوا فيها ال période هذيك، باش نقعدوا في الخرا هذاك؟ لا، ما باش نصلحوا، صح ولا بلال؟ انا لي انا je fais confiance على la génétique و je fais confiance على l'identité نتاع تونس، خاطر تونس عمرها ما تطيح. تونس elle a eu des périodes catastrophiques اخيب encore que maintenant. تونس elle a connu des époques pires que maintenant. وقت ما جونا les Vandales من المانيا، هلكوا كل شيء، كسروا toutes les constructions، ils ont cassé le marché et c'était mille fois pire que maintenant par rapport الشعب etc. معناتها فاهمين انتم؟ فاهمين؟ تفضل تفضل بلال، كمل، سامحني. لا لا، vas-y. Donc فاهمين انتم شنو قاعد يصير؟ خاطر شوف، فما cycle، OK، فما cycle يتعاود. خاطر شوف، انت باش تصنع مثلا peuple ولا génération ولا système، راه باش اول ضربه باش تلندي وتصنع système قوي، راه لا لا لا، لازمك تعاود تمشكي من الاول جديد وتعاود لين c'est bon يوصل الشعب عنده maturité، عنده مخ، عنده وعي. هذاك الوعي راهو ياخذ، لازمه برشا سنين، برشا سنين، ولازم كيف كيف كيما قال، راهو ال génétique نتاعك ماهوش خايب، راهو بالعكس، راهو فما حاجات يقولوا ال génétique نتاعك يعطيك برشا فرص في حياتك كتونسي، لازمك تكون فخور بهم. كي نقول تونس، راه البلاصه اللي احنا عايشين فيها كان عندها برشا اسامي، كانت مره اسمها افريقيا، مره اسمها تونس، مره اسمها كرتاج، لا عندها برشا اسامي، mais البلاصه نفسها والعباد نفسهم. احنا عندنا une grande culture نتاع ال commerce. عندنا فما deux cultures principales عند التوانسه، هما les cultures de la guerre، خاطر وقت ما عندك la fortune في بلادك، عندك une grande armée وعندك une culture guerrière، وكان عندك bah du coup une culture économique et cetera، عندك une prospérité culturelle، ça va de soi. ريت ما احنا التوانسه du point de vue économique، à l'époque نتاع l'Empire romain، افريقيا Proconsularis كانت من اغنى بقعه في كل l'empire. ريت ما l'Empire romain، سبحان الله، فرنسا، شمال افريقيا، ال Moyen-Orient، البقعه اغنى بقعه هي تونس، افريقيا Proconsularis. اكثر شيء من هكا بلال من قبيله قاعد يمدلك في des exemples، قاعد يفسر لك، قاعد يحلك في مخك وقاعد يعطيك في des informations. انت علاش ما تاخوش les informations هذوما وتطبقهم في حياتك؟ تقول لي اي، وكيفاش نجم نطبقهم من les informations هذوما؟ والله تكون فخور، بعد تصلح من روحك وتصلح من غيرك، وبعد ت join ال community نتاعنا، على خاطر ما عندنا حتى profit، juste نحبوا نلموا العباد الكل تحت مظله بركه، juste تصلح تونس وكون fier، هكا هو، that's all we want. لا حاجتنا بيك تمد فلوس، لا حاجتنا بيك تعطيني فلوس، لا حاجتي بيك تقول لي انت تنتخبني في الرئاسه. يا خويا ما حاجتش بها، لا politique لا رئاسه، ما حاجتي بشيء. نزا صلح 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 فيكسي. وتو نقول لك توتكها كيفاش تصلح. ريت ما هو حنا توتكها on t'a raconté beaucoup d'histoires، t'étais fier de ton pays، t'es fier de l'origine اللي عندك العظيمه. ما توتكها نقول لك كيفاش لازمك قد تبدلها هذه البلاد. يقول لك Aristote: connais-toi toi-même, tu connaîtras l'univers. كان تفهم روحك تفهم العالم الكل. ما في حياتك لازمك تكون عندك برشا discipline. في بالك c'est très dur de réussir sans discipline، ولازمك عندك un objectif. ريت ما العبد لازم يكون شويه بهلول، لازم يحب حاجه كبيره اكبر منه. ما نقولوا لك في فرنسا كانك tu vises la lune تيح في les étoiles. ما vaut mieux que حياتك كامله tu la dédies باش دير حاجه كبيره وما تقدش que tu te dises: ouais, moi je vais faire ci، نعمل خدمه ماهيش كبيره وكل شيء، خاطر ما نقدش. تقد كل شيء، فما حتى شيء qui est impossible. ريت ما فما ناس عندهم une destinée exceptionnelle. ريت ما راجل كيما ماجيلان كان فقير في البرتغال ومشى عمل le tour du monde، اول راجل في العالم عمل le tour du monde. Est-ce que هو وقت ما كان صغير il pensait à faire ça؟ Non, mais il a quand même réussi à le faire. وقت ما تمن بروحك العالم يقد كان il se plie à ta volonté. ريت ما هو عبد كان يحب يتحرك يقلب العالم يقدو. انا مانيش مسلم، اما باش نقول حاجه برك: ولو تعلقت همة المرء بما وراء العرش فلناله. ما نعرفش الآية، سامحوني كان قلتها غلطة، سامحوني كان قلتها غلطة، بالرسمي سامحوني. Mais هذا اللي نتذكره، خاطر واحد قال لي الآية هذية ولا القول هذية ولا مانيش عارف، ممكن ماهيش آية جملة راه، ممكن باش تضحكوا عليا في les commentaires من بعد، خاطر ما نفهمش على غالب، سامحوني راني و respecte ال religion نتاعكم. Mais ممكن قولة، ممكن آية، ما نعرفش. Mais ولو تعلقت همة المرء بما وراء العرش فلا ناله، كما قالوا بالضبط بلال. كان انت حبيت توصل للحاجة اكبر منك برشا توصل لها. تحب تهبط صاروخ فوق القمرة تهبط الصاروخ، تحب تمشي تبني مستعمرة أخرى في المريخ تعملها الحكاية. أما شنية اللي لازم؟ أعطاكم الحل، راه بلال أعطاكم الحل. بعد ما أنت تفهم روحك أنت شكون كتونسي ولا تفهم ال génétique نتاعك تنجم تفهم العالم الكل. قال لك تنجم تفهم العالم الكل، يعطاك هو ال blueprint، اعطاك ال plan كيفاش، صح، اعطاك ال plan كيفاش، وجاء قال لك وفسر لك وكذا وكذا وكذا. ايه، وشنو الحل؟ الدوام ينقب الرخام. ايه، هذاك كهو. لا، الحركه تغلق، الحركه تجيب البركه. ريت ما هو عبد سامحني، عبد كان يحب يكون فرحان ويخرج من شويه dépression هذه كل شيء، لازم يعمل peu importe, il fait n'importe quoi. نقولوا لك كان تحب تستعمر العالم لازمك déjà تنظف بيتك. ريت ما وتبدا بحاجه تافهه، تمشي peut-être لل salle de sport، تعمل شويه ordre في حياتك، وبعد لي الفكرات الباهيه كل شيء تو يجوك، c'est naturel. واحد il est en bonne santé، واحد يخمم بالقدا، ما عندوش مشاكل cérébrales، تو يلقى فكره باهيه وتو يقد حياته. Mais il faut mettre de l'ordre dans sa vie. كانك مسلم تمشي لازمك تصلي، لازمك تنظف بيتك، لازمك تمشي la salle de musculation, et quand t'auras des bonnes habitudes هكا وجسمك يكون مليح، تو directement il y aura des répercussions في مخك، tu vas mieux penser, tu vas mieux réfléchir, tout va paraître plus simple d'un coup. Donc مرة أخرى بلال يعاود يبهرني ويعاود يزيد يعطيك أفكار أخرى. معناها أنت توا كنت ترجع باليوتيوب، OK، خاطر باش تكون مسجل في اليوتيوب، donc كي ترجع أنت وتقيد les points هذوما الكل بالترتيب السلسلة اللي بلال بدا، تو تلقى حل حياتك يا خويا. أخطاء يا خويا تونس، وأخطاء تصليح تونس، وأخطاء كل شيء. ريت كان تتبع اللي قالوا بلال بالترتيب تو حياتك تتصلح. شوش قال لك؟ زاد عطاك فكرة أخرى جديدة. قال لك ابدا بشويه بشويه يا خويا. انت تصلي، انت مسلمه، امشي توضى، امشي صلي. انت مسيحي، ابدا اخويا، عندك ال reconnaissance ال Christ. انت مثلا ماكش اخويا لاك مسلم لاك يهودي، اي لاك مسيحي، انت انسان juste تحب تحسن من بدنك. ايه، شنو اول حاجه تعملها في تحسين البدن؟ تهز روحك تمشي تعمل جريه خفيفه، entraînement خفيف، تعمل دوش، تتلهي ببدنك، تتلهي بماكلتك، بشويه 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 بشويه. That's how it works. ريت ما هو فما اللي انا اكبر رئيس نتاع امريكا جون فيتجيرالد كينيدي يقول لك essaie pas de trouver, enfin, نقولها لكم بالفرنسي: essaie pas de trouver ce que l'État peut faire pour toi, essaie de voir ce que toi tu peux faire pour l'État. Donc فما حاجة خصوصا شو انا ذي ديما نقولها مع روحي روا، اذا كان انت انسان تلوم غيرك ولا تلوم حاجة اخرى للفشل متاعك، راهو مازال l'ego يسيطر عليك، وكان l'ego يسيطر عليك وما عندكش l'introspective راك غلط. Donc ما تستناش third party ولا party اخرى باش تصلح لك بلادك، ما تستناش organisation ولا بلاد باش تصلح لك من حياتك. No. تنجم تعيش في غابة راه وتعيش miserable كيما تنجم تعيش في غابة وتعيش احسن عيشة. مخك. ميرسي بلال encore، والله ميرسي، والله بقى نفرح، انا نفرح كي نشوف عباد محلاها عندها مخ و simple. Donc community، نعاود نقول صياح ما زالت صغيرة، اما الليلة برك باش يدخلوا معنا 3 members، plutôt 4 members جدد. Déjà برشا عباد تلقى في الكومنتات شيخوا على اللي نحكيو فيه. زوز معنا بلال، عندنا يوهان ليبرت، عندنا كيف كيف Carthaginian Woman، عندنا كيف كيف بلال، وسي عندنا شكون اخر، جابرييل ام جي. Donc تخيل انت العباد هذوما الكل juste على خاطر واحد برك حاطط photo de profil ومع حنا بالو مع زاك، وتحيه كبيرة لحنا بالو زاك اي قاعدين نخدموا في خدمة في الخفاء. انا راني قاعد نحكي صحيح، mais راهو نسميهم لك الكل membre، راهو ال lead manager is equal to any member. راني مانيش leader، انا just قاعد نخدم في ال community وال rules قاعدين يطبقوا عليا هكا هو، لا اكثر لا اقل. Lead manager كيما ال manager كيما ال member. Okay، so big props، big props لزاك، big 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 respect لحنبال، she's doing a huge work. Big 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 respect الريفن اللي بدا هذا الكل. نيكس كيف كيف يخدموا في خدمة جبارة، يمدوا من روحهم ووقتهم لل community، خاطر نعرفوا انه باش يجي نهار ال community تترشق، وباش تترشق وباش تولي كبيرة وباش تفوت تونس وباش تفوت الحكاية تونس. Okay، خاطر اللي نعملوا فيه راهي حاجة جديدة عمرها ما صارت. تخيل انت كان تلم ال technocratie وال méritocratie وال démocratie وتزيدهم ال décentralisation وتزيدهم no idéologie وبالطبيعه no leadership، وتلمهم الكل في community برك وماهيش politique، والهدف نتاعها برك تحسين ال humanity plutôt، خاطر بالطبيعة بعد باش تتطور تحسين ال humanity ما تحسين البلاد. تخيل كان تلم هذا كل في بلاصة برك، revolutionary، never happened، never happened، حاجة جديدة جمله. اعطيني في l'histoire حاجة جديدة صارت كيما هكا، c'est impossible. Donc انت قاعد تشوف فما حاجة قاعد تشوف فيها اسمها révolution. انا قاعد نعيط كيما انا باش نقعد كل نهار وكل ليلة وكل live نعيط، خاطر باش يجي نهار ال community تكبر وباش تحس روحك تنتمي لحاجه. كي يقولوا تنتمي لحاجة، هذيك هي اكبر حاجة التونسي قاعد يعاني منها تو، ماهوش عارف روحه: انا عربي، انا امازيغي، انا يهودي، انا مسيحي، انا شنو، انا مسلم، مش فاهم روحه. يعني انا نمدلك identité، انا نمدلك identité ك community، تعرف l'identité نتاعك ولا لا؟ L'identité نتاعك حسن من روحك وحسن من بلادك. راك عايش في 3000 حضاره، نحكيو على كرتاج اقوى واقوى واقوى capitale نتاع تجارة في العالم، نحكيو على عباد عندها مخاخ كيما حكيكم بلال، genetics talk، genetics talk، مش انا I'm talking، genetics are talking. من انس جابر للاستا ديب الفلوسي الكل، كي نحكي فلوسي نقول startup، بالطبيعة اي حاجة عن المخ. Donc انت مادامك تسكن في بلاصة اسمها كرتاج، اسمها تونس، اسمها افريقيا، ما يهمش شنو هي اسمها، ما يهمش شنو عالمها، تسكن في بلاصة العباد الكل تعرف تحكي نفس اللغه، عندهم نفس العادات، done، fix it، fix it، fix yourself first. بلال كي تحب تقول حاجه. أنا ظهر لي vraiment l'individu c'est ce qu'il y a de plus important ريتمون باش تعمل بلاد كبيرة، و pour ça لازم l'État يغارانتي حاجة نسميها كان les droits régaliens. باش نفهمكم شنو les droits régaliens، c'est الجيش، الدفاع نتاع الوطن، البوليسيه، الدفاع فسط الوطن. وكهو ما عندهاش مش ما لازماش. Pour moi, في ال libertarianisme البلاد تحكم في القرايه، خاطر تقد تعلم لولدك اللي تحب، ولهذا لازمك تعمل كيش نسميها des écoles privées، خاطر فما des parents يحبوا يعملوا une éducation. Honnêtement, احنا في فرنسا عندنا un grand problème, c'est que عندنا de plus en plus l'éducation woke في l'école، معناها يفهموك انت تقد تكون des trucs. Honnêtement, هو ils te présentent les auteurs différemment، يحكوا لك على تاريخ فرنسا pour culpabiliser les gens. وانا je détesterais ça. انا je suis très attaché à une certaine vision تاع le roman national، معناها بينك انت و Hannibal, c'est juste ton arrière arrière grand-père, c'est ton ancêtre quasi direct، وما لازمش كيفاش نقولها نبيس un peu la fierté que j'ai. Je dois être aussi fier, je dois être en faire quelque chose, vraiment avoir le lien direct avec. Et donc, pour moi, le roman national est super important. تاريخ البلاد est super important. Et quand on a un État centralisé, هو هو اللي يحكم لك. انا par exemple من الجنوب، عندي اصلي من ال confédération berbère نتاع les Ourlema. نحب ولادي on leur apprend plus l'histoire نتاع les Ourlema، وبعد تالي l'histoire نتاع les dynasties, différentes dynasties berbères, etc., le Carthage, etc. وفما peut-être des gens توانسه اصلهم يهوديين ولا اصلهم عرب يحبوا يحكوا لهم على تاريخ العرب وعلى تاريخ اليهود، ولهذا c'est super important que l'école soit privée, etc. Même pour les secteurs de la médecine, فهمتكم علاه le prix, la qualité, elle augmente avec la concurrence. Plus on a d'hôpitaux privés, etc. Et plus le prix baisse et que la qualité, elle augmente la plupart du temps. وعندنا un exemple qui est typique هو نتاع le Saint-Empire romain germanique في ألمانيا، بلاد كبيرة، un empire من إيطاليا حتى الدنمارك، où il est rempli de petites fédérations, de petits royaumes. وهذوما les royaumes, ils sont tous soumis au Saint-Empire. أنا نحب نشوفها هكا تونس. تونس لازمها تكون بلاد أما fédéralisée، معناها واحد Monastirois يحكم فيه واحد Monastirois، معناها on aura des wilayas plus petites qui seront plus productifs, etc. يخلقوا اكثر من richesse parce qu'ils sont plus indépendantes. توتيك في تونس ريت ما فما بقعات ils dépendent d'autres. بلاد كيما صفاقس اللي تعمل فيه في الاقتصاد توزر, c'est incomparable. Donc انا je préférais que Tozeur, elle soit une petite région quasi autonome، يحكم فيها etc. un chef، و chef هذا il essaie de créer le plus de richesse possible avec Tozeur. Alors qu'avec un système où les wilayas, ils sont très très liés, etc. قد عندك ولاية ما تخلقش برشا اقتصاد et elle est complètement dépendante de une autre wilaya qui تخلق برشا اقتصاد وكل شيء. لهذا il faut beaucoup d'indépendance régionale, ça permettrait de satisfaire quasiment tout le monde. Bien sûr, on reste avec une fédération forte, des lois fédérales, من شمال لجنوب من تونس, etc. Parce que sinon, عندك une balkanisation, البلاد, elle explose. Mais c'est important de garder une certaine autonomie régionale. Bilal can't fail to give you examples, to give you new ideas. مش من قبيلة قاعد يعطي في banger after banger after banger after new idea, new idea, new idea، يحلك في مخك أزح. قال لك انا عايش في فرنسا، تقري فيا في تاريخ فرنسا الواه وانا من توزر. علاش؟ خاطر عندنا عشرات الالاف من التوانسه ماهوش في بلادهم. Non, تاريخ فرنسا ما يحكوش de manière positive. Honnêtement, انا وقت ما تفرجت على تاريخ فرنسا في انترنت et cetera، قلت كيفاش انا ما يحكوليش نهار وليله على نابليون، alors que Napoléon, il a fait des choses énormes. سبحان الله، ce qu'il a fait, c'est exceptionnel. علاه ما يحكوليش de manière plus positive de général de Gaulle؟ يحكوني كان على 3 4 personnes communistes, socialistes, etc. مش مفتخرين ببلادهم ريتما. اه، شو نقول لك علاش بلال؟ ذكرت كي قلت لكم ال community نتاعنا has no ideology ولا ما عندهاش ايديولوجي؟ ريت قوتها وين ولا؟ خاطر في فرنسا انت قاعد تقري فيا في حاجه woke، قاعد تقري فيا في حاجه woke. يا خويا انا far right، انا يا خويا far right، ما نحبش نتعلم لا على ال communisme. يا خويا capitaliste انا الزبي. انا capitaliste، تقري فيا في ال communisme وال socialisme، الواها صح. باش انا من بعد نمشي نعمل edit على نابليون خاطر نحب نابليون، ونقعد انا frustré خاطر تقري فيا في واحد ما نعرفش انا imbécile. قلت نحكي بالفرنسيز، بدي كده نحكي بال anglais. Donc ما تقرينيش ايديولوجي، ما تقرينيش ايديولوجي. هو neutre. صحيت، ما تقرينيش ايديولوجي. علاش تجيب لي في الايديولوجي؟ علاش تجيب لي في؟ علاش تفسر؟ علاش انت ما تجيش تقريني حاجة neutre؟ ما تجيش تقريني اللي صار. علاش معناتها تقريني حاجات برك وحاجات الاخرين تنساهم؟ والا تخليني نجاوب، ولا تفهمني حاجة d'extrême gauche، far left، وخليني انا نفهمك علاش c'est pas vrai، mais du coup ça fera des cours beaucoup plus longs. عندك une opposition etc. انا combien de fois j'ai dû reprendre des profs d'histoire باش نقول لهم bah non، là c'est pas comme ça، c'est pas vrai، tu manipules l'histoire et c'est la réalité. À chaque fois je leur montre internet etc. Je passe pour le méchant alors que c'est juste par honnêteté intellectuelle. ما نقدش انت تجيني تقول لي لا، نابليون هلك البلاد. كيفاش هلك البلاد؟ ال code civil، ال bac، ال lycée، كل شيء جاي من نابليون، نسموه l'empereur savant. كيفاش تقد تقول هذه؟ بلال، صدقني، 3 سوايع على التالي حطيت نابليون fond d'écran تاعي باش يذكرني انه نابليون ال fond d'écran ديك، باش تذكرني اني انا ما عملت شيء، ما عملت شيء، ما عملت شيء. كي نجي نكومباري روحي بنابليون، ولا كي نجي نكومباري روحي بسيزر، ولا كي نجي نكومباري روحي بالكسندر، ما عملت شيء، ما عملت شيء لبلادي، ما عملت شيء الاصلي، ما عملت شيء في بلاد. شارلمين، شارلمين rule بريطانيا. بلا احكي لهم شارلمين في الكومنتات شو عمل the great Charlemagne. Bah, il a réunifié quasiment la moitié, enfin l'entièreté de l'Europe occidentale avec les Mérovingiens. L'empire متاعو, il était énormissime. Charlemagne هو اللي خلق فرنسا كما نشوفوا فيها، واللي خلق كل البلدان francophones كما la Suisse، la Belgique، Luxembourg et cetera. Honnêtement، احنا techniquement كان نجو نخمو هكا comme quelqu'un، اسمح لي شوية bêtement، نقولوا هيا متوتك كارتاج ما عادش بلاد. علاه les Carthaginois مشى يموتوا في ايطاليا في la bataille de Cannes؟ مشوا يموتوا في la bataille de Cannes، la gloire، خاطر la gloire c'est quelque chose de super important. كانك انت تحس بحياتك واقفة وكل شيء، هز كتاب نتاع فريدريك نيتش اسمه La volonté de puissance، ويفهمك هالكتاب هذا كل حاجة بتكون، حتى حاجه باسطه كيما légume ولا une fleur et cetera. تحب تكبر وتحب تكون كبيرة وتحب تكون قويه. ما تحبش تكون قوية خاطر par orgueil ولا حاجه، تحب تكون قوية parce que sinon تموت. Honnêtement، c'est naturel، العبد يحب يكبر، il veut grandir. البلاد تحب تتكبر وكل شيء. Lebens ist Wille or Macht، الحياة هي la volonté. برجولية بلال can't fail to amaze me every time he talks. He can't fail to amaze me. علاش؟ نقول لكم علاش. أول حاجة civilized، معناها يحكي كلمة، يحكي جمل مريقلة، بعدك يسكت، يعرفك باش تحكي. فاهمين رواحنا. أنا نحكي، أنا ما نطولش على بلال، من بعد نعطيه الكلمة. بلال ما يطولش عليا، نعطيه الكلمة. ريت، هذه أول signe نتاع civilisation، نتاع أول فاهم روحه، إنسان فاهم روحه. De un، de deux، بلال ايش قال لك لنا؟ قال لك اي كائن حي عنده روح راه يحب يحيا، يحب يسرفايفي، okay؟ Même chose، نفس الحكايه، نفس الحكايه، نفس الحكايه. احنا اما خير نقتل، اما خير يا معلم. قد انا روحي كانسان وكشعب ونحب فما عندك هدف في حياتك، عندك novelty، okay؟ عندك novelty في حياتك، that's very important. عارف وين تحب تمشي وشنو تحب تعمل. ريت، ما هو نقدو نسأل سؤال هو علاه توتكها في العالم moderne et cetera ما عندناش des grands pays؟ عندنا امريكا، la Russie، la Chine et cetera، اما ما عندناش d'énormes pays. La plupart des pays, ils sont pas très grands. خاطر les pays, ils interviennent de plus en plus chez l'individu, de plus en plus dans les régions وما عندناش autonomie. ريت ما هو بلاد كيما روسيا ما تقدش تكون كيما في موسكو وكيما في Sibérie، ما تقدش تكون كيف كيف، حاجتها ب oblast، حاجتها ب fédération، وحاجتها ب une certaine autonomie. ريت ما هو حنا التوانسه le lien اللي عندنا هما on appartient شعب واحد امازيغي، on appartient تاريخ واحد et cetera. اما بين انا ومونستيري y a des différences وماهيش مشكله، c'est même quelque chose de positif. اما المونستيري لازم تعطيه الحريه يعمل بلاده، يعمل la ville نتاعو كيما يحب، وانا غمراسني تخليني نحكم في بلادي وندير في بلادي اللي نحب، وغمراسني يحكموا فيها. كانك عندك بلاد تجي تقول لك نعملوا الكياس غمراسن هكا وكياس صفاقس كيف كيف، لا، صفاقس منستير c'est بلدان méditerranéennes، لازمها تقد تشابه لايطاليا ولازمها تكون شويه كي نيس، شويه كي اسبانيا، شويه كي ايطاليا. Il faut que ça soit une architecture méditerranéenne. غمراسن في الجبل وكل شيء، ماهيش باش تعملها une architecture méditerranéenne، ça pas de sens. لازمها تكون avec un peu plus ديار ما هو troglodytes في الجبل و un peu plus de tradition et cetera. كل بلاد لازمها عندها une certaine autonomie ولازم l'individu يكون حر يقد يدافع على روحه contre l'État. حنا التوانسه توتكا، sauf si غدوه le gouvernement il change et cetera, on peut pas faire ça. Donc il faut passer par l'individu يستقوى. كيفاش يقد يستقوى l'individu؟ Déjà ب la culture نتاعو، يعرف برشا تاريخ، يعرف برشا culture et cetera، هذه تقويه. فما القوه نتاع البدن، le physique. كانك ما عندكش une bonne santé, tu peux pas avoir des idées, des réflexions en bonne santé. خاطر pour avoir un esprit sain dans un corps sain, il faut avoir le corps sain. Honnêtement, c'est lié. كانك مريض وكل شيء ما تقدش تخمم بالقدا. ولازمك زاده عندك حاجه احنا c'est tabou عندنا في تونس وما نحبوش نحكوا عليها برشا، الفلوس. لازم العبد يستغنى باش يحكم في حياته وباش عنده هالحريه هذه. اخدموا، القوا فكرات، ما تخافوش، خاطر عندكم ربي، وكان ما تمنوش بربي عندكم حاجه اقوى. العالم ما تخلقش الراحه. ما كانك تحب تعمل حاجه، قلنا لكم البكري، تقد تعملها وحد ما يقد ي t'empêche et cetera. انا ريت ما هو عندي un exemple صغير. ما وقت ما كنت انا في la première في ال lycée ونتعدى en terminale، قالوا لي تخلاها ال maths ولا tu abandonnes. ريت ما انا مانيش قوي في ال maths، اما j'ai gardé les maths، خاطر كان je l'aurais abandonné نكون نتغش، خاطر c'est pas une décision que j'ai prise. باهي، en terminale j'ai pas eu de bonnes notes en maths كل شيء، اما الغلطه هذه اللي درتها غلطه درتها بيدي، لهذا ما عنديش regret، ما عنديش متغش عليها، mais j'ai pas de nervosité عليها، خاطر درتها بيدي. تفهم؟ عبد يحكموا له في حياته، il peut être que déçu، خاطر ما يحكمش في حياته. Voilà. اريد كان ترجع بكلام بلال ملي بدا ال live، تطلق هكايا playbook صغير يفهمك كيفاش تكون civilized وكيفاش تبني civilization. كان بالرسمي انت عندك ال capacité باش تعمل، باش déchiffrer الكلام اللي قالوا بلال، OK، déchiffrer خويا. نبدا بشويه باش بلال، على فكره باش تاخذ كلامك الكل باش نحطه راهو في ورقه، I'm not even joking، باش نحطه كل في ال PDF وباش نحطه في ال drive نتاع ال community. What بلال said في قداش في الشهر اليوم زح؟ في 16 جانفي 2026، في 16، اي 16 جانفي 2026. خاطر شوف، كلام simple صحيح. نقد نعمله لك انا، كنت تحب تعمل لي message et cetera، نبعث لك un PDF ولا حتى par ChatGPT les idées principales باش تونس تكون بلاد قويه وباش l'individu يستقوى. Mais parfait. والله. هكا. باهي ما. هكا هو بلال، بوسه ليك مني. هذه اول حاجه. Deux، باش تجي معانا في ال community، هذه حاجه base. Mais انا نبعث لك drive هو déjà open source، اقرا كل شيء شنو فيه وحط ال ideas نتاعك الذهب غاديكا، خاطر فما برشا توانسه يحبوا يقراوا اللي تحكي فيه، خاطر اللي تحكي فيه حاجه، شو حاجه OK تشوفها simple راهو كانسان انت عادي تقول لي شنو هي قال بلال، اما imagine كان ترتبهم مع بعضهم بشويه بشويه تلقى blueprint كامله كيفاش تحسن من روحك وتحسن من البلاد. ميرسي بلال على الورده، sinon merci beaucoup. حاجة أخرى بلال حاب نقولها على الكلام اللي قاله بلال، قال كل ولاية تخلي العباد اللي في وسطها تحكم في الولاية ذيك. علاش حسب رايك به انا في صفاقس ناكل في الشرموله والحوت المالح وفي العرس نشطح على غناء صفاقسي وعندي عادات اني ننقز فوق الحوت؟ هذا كل صفاقسي يعرفها، انه انا المراه تنقز فوق الحوت، okay. في ولايه اخرى عندهم عادات مختلفه جمله وعندهم architecture كما قال تنجم تكون مختلفه، مش كيما انا الصحراء، مش كيما على البحر، ومش كيما في الخضار وفي الغابات. حاجه basique هذه، حاجه basique. وراي بلادنا مزيانه، بلادنا سمحه. علاش؟ خاطر مخلطه، صغيره ما مخلطه ياسر، فيها برشا بلايص، برشا حاجات. هذاك علاش ال décentralisation تخدم معانا على الاخر، خاطر انا كي باش نجي نحط واحد يخمم بفكره برك ومربط في مخه تي باش يفد الشعب، لا صفاقسي باش يكون صفاقسي، لا التوزري باش يكون توزري، سامحوني كي قلتها بالغلط كلمه توزري، لا جندوبي باش يكون جندوبي، لا الكيفي باش يكون كيفي. انا غمراسي انا. هكا قال لكم بلال. ريت ما هو هذه c'est super important خاطر la régionalisation. حنا تونس ريت ما هو وقت ما تقد تمشي في انا بقعه في تونس تلقى وجوه complètement différents. ريت ما هو انا ابيض عيوني marron، جدتي blonde aux yeux bleus، وعندي des cousins عندهم عيون خضر، اخرين سمر وكل شيء، وحنا كلنا في عيله واحده. ريت ما هو التونسي قد يكون طويل يعمل 2 مترو، لازم يقد يكون blond، يقد يكون اكحل وكل شيء، اما génétique نتاعنا وحده. هذه c'est la preuve que ريت ما هو on peut être très différent اما on appartient à شعب واحد. bah هذه ça doit être appliqué à l'état. ريت ما هو ولاية منستير وولاية غمراس، enfin تطاوين، ولاية تونسية، عندهم histoire commune، عندها génétique commune، اما ils sont différents. وهال différence هذه تعمل the beauty of that country. ريت ما هو بلاد تتشابه لها من الشمال للجنوب، بلاد واحدة ما عندهاش différence، c'est moche، c'est pas beau. اما بلاد كيما امريكا، كيما فرنسا، وعندها beaucoup de variété de paysages. حنا رانا عندنا بلاد فيها الثلج، فيها الصحراء، فيها la forêt، فيها les blonds، فيها les bruns، فيها les noirs، فيها كل شيء. خير البلاد كل فما، والخير يكون في la différence. قد ما تنوع قد ما خير، هذه حاجة معروفة. وممكن اللي قلت stupid راهو، ممكن اللي قلت stupid، mais أزر قداش من أزر كمية الاختلاف في تونس. يتك الاختلاف هذاك يكون génétique، يكون سلعة مزيانة برشا. يقول لك غالب نقول على رواحنا سلعة، خاطر احنا سلعة توانسة معروفة هذيا. mais كيما قال بلال، أزر قداش عنده اختلاف في عائلته. أنا بيدي بلال كان نقول لك شعري أصفر، عيني زرق وأبيض، وما نشبهش لبابا وامي جمله، اما في les traits de visage نشبه لهم على الاخر. اي كيفاش هذايا؟ خاطر التوانسه ما هم لا من اوروبا لا هم من افريقيا. تونس راهي شعب جديد، شعب différent. Exactement. عندنا la proximité مع الجزائريين، مع المغاربه، مع الليبيين، امازيغ، اما ماناش خاطر نشابهوا les Européens ولا فما منهم يشابهوا les Africains que حنا européens ولا africains. خاطر قداش من مره انا قالوا لي انت ابيض هكا اما جاي من الجنوب، معناها انت عندك اصل طلياني. لا يا بابا، نقد نجي من الجنوب من تونس ونشبه الواحد ابيض، ça veut rien dire، خاطر انا بلادي autosomale. ريت ما هو la différence physique تكون كان من la différence géographique. بلاد عندها autant de différences géographiques، عندها autant de différences de visage et de clarté de peau، etc. وتونس تعطيكم درس كبير في les races و la génétique، تعطيكم درس كبير في الشيء هذا. ما نعرفش نحكي برشا بال français، mais هذيك هو معناتها بالرسمي it gives you معناها درس كبير في ال genetics وال races. خاطر برشا عباد يقول لك انت من بلاصه معينه عندك race معينه هكا هاو، انت من l'Europe عندك كذا، انت ابيض معناها عندك حاجات Asians كيف كيف. Nah, we don't work like that. Donc تونس تعطيك درس كبير في الشيء هذا. Bon، مرحبا بكم العباد اللي تزادوا الكل. Aujourd'hui, on va apprendre. السلام عليكم. Donc نتصور كاو يزيه ال live اليوم، ال live نتاعنا باش يكون موجود كل نهار. Quelqu'un veut m'appeler, je veux girlfriend. Allô? This is killing me. Donc لا علام، باش نسكروا ال live، باش نسكروا ال live وبيناتنا نبعث لك privé. Merci beaucoup على ال contribution نتاعك بالرسمي. شكون؟ I was flattered بالرسمي معناها بال contribution نتاعك، خاطر it's refreshing اني نشوف عباد كيما هكا. It's so refreshing اني نشوف عباد كيما هكا، نشيخ نتفرج. Donc tactique اي بلال نفرح ولا كي تقول لي فما منه برشا زيد نفرح. Donc العباد الكل في الكومنتات كونتاكتيكم، ندخلوكم لل admission department، خاطر عندنا admission department باش نفسروكم ال système كيفاش، شنو هو ال rules نتاع ال community نتاعنا، باش ما يصيرش فما مش ما يصيرش des problèmes وكل. وبالطبيعه غدويكا في الليل زاد عندنا live واحد اخر. Merci beaucoup انتم تبعتونا. We are community décentralisée، ما عندناش leader، ما عندناش ايديولوجي، الهدف نتاعنا الوحيد، وبالطبيعه ما عندنا حتى علاقه بال politics، and we are law abiding citizens، معناها نحترموا القانون، نحترموا l'état، ونحترموا الناس الكل، واي اختلاف نحترموه، اما عندنا هدف برك: صلح بلادك، صلح شعبك. Done. حنبعد تنجم تسكر ال live.